البنات اللي عجبو الفيديو ديال لي صوص الكيتشوب ولا مايونيز ولي زوطخ صوص الجيريان ليبانيز يدير لايك واشترك في القناه باش تكبر العائله ديالنا. هاد الفيديو هذا غادي نتبع له عنده تتمه فيديو اخر ديال لي تاكوست اللي غادي نصاوبو ابارتير دو سي صوص لا. Alors, mesdames et messieurs, ceux qui ont aimé ce vidéo, ils laissent un like et un commentaire bien soigné et ils s'abonnent dans ma chaîne. Bien sûr, s'il a aimé le contenu de ma chaîne. Et à bientôt. Voilà, ce vidéo, il aura une suite d'une autre vidéo dans laquelle on va aborder le montage des sandwichs tacos. إن شاء الله. السلام عليكم البنات، مرحبا من جديد في فيديو جديد في قناة خديجة المكناسية. غنصوبوا لا مايونيز بطريقة سهلة بدون بيض، ما كتخسر ما والو، تقدر تبقى مع واحد المده في الثلاجه حيت ما فيهاش البيض وما كتكون فيه ديك الريحه ديال الزهوريه. Bonjour tout le monde, on va préparer aujourd'hui la mayonnaise sans œufs. Alors, pour préparer la mayonnaise sans œufs, on a besoin un verre de lait, un verre de l'huile naturelle, un peu une demi-cuillère à café de sel et autre de poivrons et une grande cuillère de citron et un peu de fromage naturel. Voilà, au début on va commencer. عندنا البنات باش نحضروا المايونيز كنحتاجوا الكاس ديال الزيت والمقدار قدو ديال الحليب، معلقه ديال الخل وشويه ديال الابزار طبعا وشويه ديال الملحه قبصه. ولا بغينا هذا غير اختياري، الفرماج الا بغينا نزيدوا الفرماج العادي المثلث نزيدوا واحد جوج فرماجات باش كيعطي الذوق، وإلا كنا غنديروها في شاورما كنزيدوا الثوم اون بودر. اذا على بركه الله نبداو. إذا بدون تعقيد غادي نزيدوا الكاس الزيت كله غادي نديروه لان ما فيهاش البيض، ما غنبقاوش نقطروا قطره بقطره، غنديروا لو تو ا لا فوا اي اون فازالي فواغ. فوالا، وغادي نديروا الخل من بعد نديروه لما يطلع لينا خلاص صافي. وغادي نميكسيو بلو ميكسور بلونجون كوم سا. نتلاقاو باش تشوفوا النتيجه. Alors on va le mixer bien et très bien le mixeur plongeant jusqu'à ce que la mayonnaise soit très épais comme la mayonnaise qui se vend dans les supermarchés. البنات زدنا ديك الكميه ديال الفرماج. فوالا فاش ولا شتي هو بدا كيعقد، بدا كيطلق ميم با واحد 3 دقائق ولا كيتعقد. Voilà, la mayonnaise, il commence à être plus épais qu'avant. Il reste 2 minutes et on va avoir une mayonnaise bien faite et bien préparée. عندنا البنات بعد ما طلعت لنا لا مايونيز غنزيدو فيها واحد شويه ديال الخل باش حتى لا بقات ما تخسرش، بحال كيعقم هذاك الخل، واحد القطيره وصافي. ولا البنات بالنسبه للزيت درت كاس ديال الحليب وبحالو ديال الزيت، وزدت كاس اخر بحالو ديال الزيت باش طلعت هكذايا عاقده للامانه البنات. فوالا، on a rajouté un autre verre de l'huile naturelle et on a bien mixé le mélange et on a obtenu ce mélange là. Elle est plus épais, elle est très bien préparée. Voilà.
فوالا البنات، لا مايونيز ديالنا ها هي تبارك الله جات غزاله. هانتوما فوالا مازال ما درنا لا في الثلاجه لا والو. شوف كيفاش هكذا elle est bien réussie. Voilà notre mayonnaise, elle est bien réussie. Voilà. Alors, à partir de ce sauce, on va préparer d'autres sauces. D'autres sauces, on va les avoir après. إذا البنات من خلال هاد لا مايونيز هادي، هاد لا صوص دو مايونيز، غادي نصوبوا دوطخ صوص، واحد لي صوص وحدين اخرين منكهين بنكهات وحدين اخرين. اذا تبعوا معايا الفيديو الى الاخر. هاد لي صوص غادي نحتاجوهم في لي تاكوس، في لي شاورما اللي غادي نصوبوهم في المنزل، وما نحتاجوش نشريهم من الزنقه. اذا تبعوا معايا الفيديو الى الاخر. إذن voilà, messieurs, mesdames, cette mayonnaise, on va préparer à partir de ce sauce plusieurs sauces qui vont être utiles pour des sauces qu'on utilise dans les shawarma et pour les panini et pour les tortillas et tout ça. On peut pas, dorénavant, on n'a pas besoin de chercher ces sauces ailleurs. On va les préparer à la maison. إذا البنات باش نصوب هذوك لي صوص اللي ذكرت غادي نحتاجو الكيتشوب. on va préparer le ketchup aussi à la maison. غادي نبريباريو غادي نحضروا هاد الكيتشوب في الدار بهذه الطريقه. اذا كنحتاجو حاجتنا خلاص الطوماط مطيشه كنشدوها كنطيبوها مع واحد الطرف ديال الثومه. وانا عندي هي طيبه ناضيه طيبه ومصفيه من الزريعه وداكشي. هذه لاصوص طوماط سوريز. اذا كنسكبوها هنايا هكذايا، وغادي نزيدو عليها تحميره، معلقه كبيره ديال التحميره، ونص الكميه ديال السكر، وغادي نزيدو عليها واحد نص معلقه هذه من بعد خلاص ديال خلاص مايزينا. فوالا دقيق الذره. اذا غادي نديروه فوق البوطه سيطاب مزيان ويتقلى مزيان. وغادي نزيدو عليه شويه ديال الخل، قطره ديال الخل من بعد غادي نزيدوها. دوزيش دابا شي شويه كاع النكهه صافي ويتقلى مزيان. وعاد من بعد غادي نزيدو ديك المعلقه ديال مايزينا والمعلقه ديال السكر. Pour préparer le ketchup, on a une quantité comme ça, une petite boule pleine de tomates, c'est-à-dire le jus de tomate cerise qui a été déjà cuite dans une casserole avec un morceau de avec un peu de sel. Et après on a obtenu ce jus là, on a rajouté le poil du sucre en poudre et un peu et après avoir le ketchup soit prêt, voilà, on va préparer les sauces qu'on a déjà citées au début. إذن البنات دابا غادي نصوبوا لي صوص اللي كنحتاجو في الطاكوست. صوبنا لو كيتشوب فوالا ها هو، وصوبنا المايونيز فوالا هو. شوف كيف ثقيل، ما درتو لا في الثلاجه لا في والو، وتبارك الله ثقيل. اذا غادي نكبو واحد لا كونتيتي ديال لا مايونيز هنايا. نخليوها اذا غادي نبقاو نزيدو شويه ديال هكذا، شويه ديال المايونيز. اذا غادي لا باز هي لا مايونيز، وغادي نزيدو عليها الكيتشوب باش وغنزيدو عليها واحد لا كويير من الكيتشوب هكذا.
حنا غنصوبو لاصوص الجيريان ولا ليبانيز اللي كتصوب بالثومه. الا بغينا هذه الجيريان غنصوبوها هكذا، كتحتاج في تاكوست. Voilà, cette sauce, on a mélangé la mayonnaise avec un peu du ketchup et on a rajouté un peu d'elle en poudre. Voilà. On a obtenu cette sauce là, comme ça. Et la sauce algérienne, زدنا عليها خلاص à base de mayonnaise. La mayonnaise زدنا عليها كيتشوب وزدنا عليها شويه ديال الثومه بودر اون بودر. اذا عطاتنا هاد لاصوص. وعندنا هنايا لاصوص خلاص هادي لا مايونيز غادي نزيدو عليها شي شويه ديال الثومه باش تتولي صوص ليبانيز. صوص ليبانيز اباز دال. Voilà, à partir d'un seul sauce, on a obtenu 4 sauces. Voilà, la première sauce, il y a la mayonnaise. Voilà, le ketchup qu'on a préparé et la sauce algérienne. C'est tout, voilà. On peut ajouter ici un peu de poivron. Comme ça. Et voilà 3 sauces qu'on a préparées à la maison. Ils sont bien et ils ne contiennent pas d'autres produits chimiques. Ils sont bonnes pour la santé. إذا البنات حنايا من خلال لا مايونيز اللي صوبنا بدينا في المنزل ديالنا حصلنا على جوج ديال لي صوص وحدين اخرين. صوبنا الكيتشوب وصوبنا لا مايونيز، ومن خلال هاد لي دو صوص كيمكن لنا نصايبو دوطخ صوص ليبانيز وصوص الجيريان. وهاد لي صوص هما اللي غادي يساعدونا باش نصوبو لي ساندويتش ديال لي تاكوس ديالنا. البنات اللي عجبو الفيديو ديال لي صوص الكيتشوب ولا مايونيز ولي زوطخ صوص الجيريان ليبانيز يدير لايك واشترك في القناه باش تكبر العائله ديالنا. هاد الفيديو هذا غادي نتبع له عنده تتمه فيديو اخر ديال لي تاكوست اللي غادي نصاوبو ابارتير دو سي صوص لا. Alors, mesdames et messieurs, ceux qui ont aimé ce vidéo, ils laissent un like et un commentaire bien soigné et ils s'abonnent dans ma chaîne. Bien sûr, s'il a aimé le contenu de ma chaîne. Et à bientôt. Voilà, ce vidéo, il aura une suite d'une autre vidéo dans laquelle on va aborder le montage des sandwichs tacos. Inch'Allah.